النهارده بإذن الله هنتكلم أو هنكمل اللي بدأنا فيه كلام من المرة اللي فاتت which are the respiratory tract symptoms. على فكرة كل الجزء بتاعنا اللي بنتكلم عليه بنتكلم فيه على ال upper respiratory tract manifestation. هنمشي بنفس الطريقة اللي مشينا بيها قبل كده، فهنبدأ نسأل مجموعة أسئلة علشان نجمع بعض المعلومات. هنتكلم الأول على إيه الموضوع اللي إحنا هنتكلم عليه النهاردة، مكمل جدا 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 الموضوع اللي إحنا بدأناه المرة اللي فاتت related للكولد and flu which is the cough، الكحة. الكحة عبارة عن رد فعل دفاعي، it's a protective reflex action بيحصل جسمنا بياخده لما بيبقى فيه حاجة دخلت تعمل لنا irritation، فبنحاول ننقيه نحاول نصفيه. البيربس بتاعها is to clear the airway so that we can breathe easily. Majority of the coughs presented to us in the pharmacy عادة caused by upper respiratory tract viral infection، وزي البرد والانفلونزا اللي اتقالوا قبل كده أغلبية الفيرال infections بيكونوا self limiting. هنسأل الأسئلة الاعتيادية بتاعتنا. السؤال الأولاني اللي هنسأله who is the patient، وسؤالنا دلوقتي على who is the patient again مش مقصود بيه راجل أو ست، هيكون مقصود بيه أكتر العمر بتاع العيان. Children are more sensitive to upper respiratory tract infections than adults. فلو احنا حد بيسأل عندنا على حاجة للكحة لازم هنسأل ده ليك ولا لحد تاني، لأن ممكن نبقى شاكين إن الحد التاني يكون طفل. تاني سؤال هنسأله is the duration. الduration بتاعتنا most of the coughs عشان هم viral infection they are self-limiting and will be better within few days with or without treatments. بس القاعدة الأساسية أي كحة longer than 2 weeks need to be referred to the doctor. السؤال اللي بعد كده اللي هنسأله مش هنسأل what are the symptoms، هنسأل what is the nature of the symptoms، لأنها كحة فالكحة ليها خصائص مختلفة أو صفات مختلفة. هنتكلم على ال unproductive cough وساعات بنسميها ال dry cough or the tickly cough، ال productive cough أو the chesty cough. بسرعة هنحكي على ال tuberculosis، the whooping cough and the croup cough. بالنسبة لل dry cough or the unproductive cough ديت الكحة اللي من غير بلغم usually caused by a viral infection و self limiting، هتاخد اللفة بتاعتها وتمشي. هنيجي للشكل التاني. الشكل التاني عندنا which is the productive cough، يبقى كحة ومعاها sputum. السبوتم is normally colorless، نقلق قوي لما يبدأ يبقى ملون. طب ايه هي الألوان اللي هنكون متوقعينها؟ الألوان اللي هنكون متوقعينها حاجة من 3: pinky كاف لون كده روز بامبا، normally ممكن تكون frothy. لما اقول frothy يبقى اول حاجه هتيجي في دماغنا اللي هي بقليل هواء، ده معناها انه البلغم ده مخلوط فيه هواء. يمكن البيشنت بتاعنا يبقى breathlessness، وممكن لو رمينا بعينينا كده على الاطراف وعلى الرجلين نلاقيها ورمه. ده it can indicate the presence of cardiac condition. طبعا احنا مش في position ان احنا نعمل diagnosis، احنا بنقول ان احنا بس شاكين انه maybe a cardiac condition. الهارت فيلير بيعمل كده، الميترال فالف ستينوزز يعمل كده، لانه بيبقى حاصل blood congestion بتبقى حاصله عندنا in the lung، وبيبقى حاصل فيه some blood leakage بتبقى حاصله. طبعا تاني احنا مش physicians وبالتالي we are not in a position. امال احنا ليه بنعرف الموضوع ده؟ علشان احد ادوارنا ان انا اوجه العيان صح. فانا لما هلاقي حاجه شبه كده ودي حاجه ممكن تبقى مزعجه هقول للعيان you need to go and see a cardiologist. الشكل التاني يمكن الشكل الكومن قوي بالنسبه لنا which is greeny or yellowish or rusty or brownish color thick sputum، ودي في اوقات كتيره كان indicate bronchitis or pneumonia. الشكل الثالث ان الشخص يكح كحه فيها blood streaks of blood، خطوط من الدم تكون موجوده عندنا. الشكل الاولاني الفراسي هو البلغم كله mixed with the blood فبقى لونه like rose. هنا في عندنا بطش حمراء بتبقى حاصله عندنا which can indicate minor issues such as burst of capillaries. يعني احنا لما بنيجي نكح شويه مع الكحه بيبقى فيه كده strain، في حزقه،
فبيبقى نتيجتها بعض الأوعية الدموية الرئيقة شويتين تبدأ ترابتشر وتطلع شوية دم، أو ممكن تبقى something very major pulmonary embolism tuberculosis cancer chronic bronchitis وكلها حاجات مزعجة. هل احنا كصيادلة هنعرف نفرق إذا كان الدم ده جاي من مصدر بسيط أو من مصدر سيفير؟ طبعا لا، وبالتالي any colored sputum need to be referred to the physician. الأشكال اللي بعد كده الكروب كاف. It occurs في الانفنت عادة due to viral infection، بيصيب عندنا اللارynx والتراكية. العيان بيشتكي من edema و narrowing of the respiratory airways، وبيبقى فيه صوت كده بنقول عليه harsh barking sound أو quality، بيبقى صوت خشن شبه بنقول لهات الكلب كده شوية، ويبقى جاي مقطعي proximals في باوز في نبوات كده بتبقى حاصلة بتحصل عندنا، وبيبقى عادة قبله أعراض شبه أعراض البرد. It's normally associated with difficulty in breathing and inspiratory stridors، عبارة عن صوت دوشة كده noise in the throat، وديت it's a referral condition. الووبي كاف by the way the whoopee cough the sound of the whoopee اللي هو فيها التشهيقة كده اللي هو يكح وبعدين في شهقة كده، ده اللي بنقول عليه الووبي، هو الشخص بيكح عادي وبعد كده في الشهقة ديت. العيان بيستارت عادة with catarrhal symptoms، يعني في زي التهاب كده في الحلق، عادة بيظهر عندنا في الأطفال اللي أقل من سن 5 سنين. الووبي اللي احنا بنقول عليه أو the whoop is the sound produced when breathing in after paroxysm of coughing، يعني هنكح وبعد كده في تصفيرة. The bouts of coughing prevent normal breathing and the whoop represent an attempt to get air inside. ومشهور عنها قوي انها it occurs around an hourly interval، يعني نقدر نقول انها بتيجي كل ساعة تقريبا، وبيبقى فيها بلغم سميك جدا ويمكن يبقى فيها ترجيع، ودي برضو حاجة محتاجة referral to the doctor. الشكل الثالث التوبركلوسيس، it's a chronic cough وعادة بيبقى فيها hemoptysis، بتبقى associated with chronic fever night sweats weight loss عادة، واكتر ناس at risk are the poor people لان بيتهم بيبقى صغير ومفيهوش تهوية elderly and alcoholic patients and again this is a referral point. يبقى احنا لو ركزنا كده هنلاقي ان الكحة ممكن تبقى جاية بشكل ممكن يكون simple وممكن تبقى جاية بشكل معقد. الشكل السيمبل انها تبقى جاية as a viral infection مع البرد مع السور ثروت مع شوية high temperature معاها generalized muscle ache، بس نقلق لما تبقى جاية معاها صفات تانية. ايه هي الصفات التانية؟ ان يبقى في عندنا كحة ومعاها chest pain نتخض جدا، ان يبقى في عندنا كحة ومعاها shortness of breath، واحنا من المرة اللي فاتت اتكلمنا اي حاجة بتأثر على النفس should be referred، ان يبقى معانا كحة وفي عندنا اصوات غريبة في الشست wheezy chest stridor and so on. ايه المعلومة اللي هنسأل عليها بعد كده؟ previous history وتقريبا هنقول نفس الكلام اللي احنا اتكلمنا عليه المرة اللي فاتت في الكولد and flu. اول حاجة هنسأل عليها او هنشك فيها chronic bronchitis which is قلنا chronic cough with or without sputum في 3 اشهر ورا بعض في سنتين متكررتين. We need to question the patient and the question or the answer may relieve a history of chronic bronchitis اللي ممكن تبقى محتاجة مضاد حيوي وبالتالي العيان ده محتاج رفاع. تاني حاجة هنسأل عليها أو هنشك فيها الأسمة، بالذات لما يكون الناس في عندهم recurrent nighttime cough may indicate asthma and again need to be referred. بنقول nighttime cough احنا لما بيكون عندنا شوية برد وبنبقى نايمين بنكح ما بنصحاش من النوم، لكن الناس اللي عندهم أسمة الكحة دي بتصحيهم من النوم. ثالث حاجة هنسأل عليها الهارت فيلير، احنا لسه قايلين من شوية انه في عندنا pinky frothy sputum، الشخص بيبقى بيكح مع الهارت فيلير وبيبقى فيه عندنا بلغم ملون. If there is a history of heart disease especially مع persisting cough we need to refer. الحاجة اللي بعد كده gastroesophageal reflux. الجرد عادة بيبقى مصحوب بأحماض طالعة upward فبالتالي بتعمل لنا irritation فبنضطر ان احنا نكح.
كمان من الهيستوري اللي هنسأل عليه is the history of the diabetes علشان ال selection of the medication. لسه بنجمع معلومات. المعلومة اللي بعد كده اللي عايزين نسأل عليها، السؤال اللي بعد كده هنسأله is the present medications. في عندنا أدوية بتعمل كحة زي ال ACE inhibitors، عندنا examples كتيرة enalapril, lisinopril, captopril and so on. بيعملوا irritating dry persistent cough especially in the women. The cough may develop within few days up to few weeks. The cough may resolve و may persist، ممكن يمشي لوحده ممكن يطول. لو العيان عندنا جات له كحة persistent مع ACE inhibitor وجه يشتكي منها we shouldn't be giving the patient any medication and we need to refer this patient to the doctor. On the other hand, the second question we're going to ask about the present medication، هنسأل العيان إذا كان أخد أدوية علشان الكحة. It's very useful to know which cough medications have been tried. And the pharmacist should decide that inappropriate preparation being taken. يعني نفترض ان عندنا شخص كانت عنده كحة ناشفة واخد دواء للكحة ببلغم او العكس، في الحالة ديت العيان اخد دواء غلط، فما اقدرش احكم ان هو اخد دواء كحة وما استجابش لان هو اخد الدواء الغلط. في الحالة ديت انا محتاجة اتعامل معاه as if ان هو ما اخدش دواء. لكن if the patient took one or more of the appropriate cough remedies وما تحسنش the patient should be referred to the physician. دلوقتي العيان بتاعنا ما عندوش اي حاجه تخلينا نعمل له ريفيرال، يبقى احنا هنعمل responding to the symptoms. The patient should show an improvement within maximum 14 days. طيب هي ايه الادويه المتاحه عندنا؟ عندنا الادويه بتاعت الدراي كاف حاجه والادويه بتاعت الشاستي كاف حاجه. فور ذا دراي كاف كل اللي احنا عايزين نعمله عايزين نعمل كاف سبريشن. عندنا 3 عائلات مشهوره، عندنا السنترالي اكتنج كاف سبريسنس وعندنا الانتي هيستامينز وعندنا الديمالس. بالنسبة للكحة اللي ببلغم في عندنا عائلتين كبار مشهورين الاكسبكترنت والميوكوبليتكس. Then we have other cough remedies can be used. بالنسبة للدراي كاف زي ما قلنا عندنا الكاف سبريسنس، عندنا كذا حاجة في الكاف سبريسنس. كان في زمان عندنا في مصر وموجودة دلوقتي في بلاد كتيرة بره كتير من الاوبيويدز being used to manage the cough suppressants. الكف الدراي كف لانه الاوبيويدز ليها centrally acting cough depressing effect. ففي عندنا كنا نستخدم الكودايين بس للاسف الكودايين دخل جدول. في الفولكودين. الفولكودين has several advantages over the caffeine لانه ليه less side effect compared with the codeine، ليه less constipating effect وليه less respiratory depressing effect ولess sedating effect. انا بقول less ده مش معناها انه ما عندوش، بس ده معناها انه مش هيعملها غير بجرعات اعلى. الريسك of being abused برضو اقل. الكودايين عادة is best to be avoided in children and shouldn't be used in children less than 12. Both codeine and folcodine can cause drowsiness بس بتاع الفولكودين أقل شوية. فولكودين ممكن نستخدمه للأطفال لغاية من أول سن 6 سنين. في كمان عندنا centrally acting medication which is the dextromethorphan. This is an effective cough suppressant but less potent compared with the codeine and the folcodine. It's theoretically non-sedating and has less side effect. بتعمل drowsiness بشكل أقل بكتير. المفروض انها ما فيهاش ريسك اوف ابيوز بس لقوا انه لا، الناس اللي استخدمت ديكستروميثورفين بكميات كبيره بيجي لها مانيا لايك ايفكت، ومناسبه للاطفال اللي سنهم 4 سنين وطالع. لسه عندنا كمان للكاف سبريسنس او للدراي كاف في عندنا الديمالسنس. من اشهر الديمالسنس واحنا حتى بنستخدمهم في البيت اللي هي المرطفات او المرطبات الجليسرين والليمون والهاني، فاحنا حتى في البيت بنشرب ليمون بالعسل. They are very popular, they are very useful للناس بعينها لان هم ملهمش side effects، actually هم ما فيهمش مادة فعالة. والعسل والجليسرين شوية بسكس او تخان فبينزلوا على الحلقة او الزور يبطنوه فيعملوا coating effect بيعمل hydration ويقللوا risk of irritation. عشان هم ما فيهمش مادة فعالة فهم مناسبين لاتنين مهمين جدا،
الأطفال والستات الحوامل، لكن دايما عينينا على الناس الدايابيتكس مع العسل. These categories are suitable للأطفال اللي أقل من سنتين، although إن احنا ما بنديش العسل عادة للأطفال اللي أقل من سنة. آخر حاجة فاضلة عندنا واتكلمنا عليها بالتفصيل المرة اللي فاتت الأنتي هيستامينز. هنتكلم على أنهي أو هنستعمل أنهي زي اللي استعملناهم المرة اللي فاتت الأول جنريشن عشان ليهم anticholinergic activities such as الدايفenhydramine والبروماتيزين والترايابروليدين. بيقللوا ال frequency of coughing by the anticholinergic activities. نخلي بالنا بس واحنا بنختار الادويه بتاعه الدراي كاف، ساعات كده نلاحظ ان في ادويه في السوق بتبقى فيها كومباينيشن غريبه، يبقى فيها كاف سبريسنت مع اكسبكتورانت، حاجه تهدي وحاجه تطرد، دي بنقول عليها اللوجيك كومباينيشن. لكن مثلا ينفع احط انتي هيستامين مع كودايين؟ طبعا ده كده لوجيك كومباينيشن، واحد بيشتغل سنترالي وواحد بيشتغل انتي كولينرجيك. النون سيديتنج انتي هيستامينز they are less effective in the management of the cough and the cold لان هما مالهمش الانتي كولينرجيك اكتيفيتيز اللي كنا بنتكلم عليها. نروح بقى على الكحة اللي ببلغم. الكحة اللي ببلغم عندنا اشكال كتيرة للكحة اللي ببلغم. The expectorants have two mechanisms of action, direct and indirect. For the direct mechanism of action, we believe that expectorants they do stimulate the bronchial mucus secretion وبالتالي هيعملوا liquefaction للسبيوتم، يعني هما بيدخلوا بيعملوا direct stimulation الجدران بتاعة البرونكيولز فتبدأ تفرز السوائل بتاعتها، فتخلي الفيسكس ميوكس اللي موجود عندنا وبنكحه كمخاط بتخليه مور ووتري وبالتالي اسهل ان احنا نطرده. الطريقة الاندايركت هي طريقة غريبة شوية، قايمة على فكرة قديمة جدا، انه احنا اي شخص before immediately before vomiting بيحصل فيه over stimulation of all the body fluids، فاحنا اي حد فينا بيبقى هيرجع بنلاقي ان لعابه جري اكتر، مناخيره ثابت and so on. فthey thought of let's do a minimal induction of the emesis by using an emetic agent with a subtherapeutic dose، يعني استخدم جرعة صغيرة من حاجة تساعد على ان الواحد يرجع بس ما توصلوش للترجيع، تساعد على stimulation of the mucus secretion. في الحالتين whether we going to use the direct or the indirect mechanism we have to know that drinking plenty of fluid is a very important thing للexpectoration. من أشهر الأدوية اللي احنا بنستخدمها as expectorants الجوافينيسين in adults. The required dose to produce the expectoration is normally between 100 and 200 milligram علشان تبدأ تشتغل عندنا. في عندنا كمان another family ساعات الناس بتضمها على الاكسبكتورنس وساعات بيفصلوها which is the mucolytics، وزي ما اسمها بيقول it dissolves various chemical bonds within the secretion which in turn can lower the viscosity by altering the mucin containing components. يعني هي بتشتغل بالبلدي كده نوع من انواع التحليل الكيميائي. الميوكس بتبقى عبارة عن several molecules مربوطة مع بعض ببونز، بتيجي على البونز ديت وتعمل لها breakage وبالتالي هتبعد الحاجات عن بعضها، تعمل dissociation وبالتالي تبقى more liquid or more watery. من الاكزامبلز المشهورة اللي موجودة عندنا في الماركت الاسيتايل سيستين، الكاربوسيستين والميثايل سيستين والامبروكزول. They have been known to treat the respiratory diseases with production mucus علشان زي ما قلنا بيساعدوا على طرد الميوكس بتاعنا دوت او اذابته وبالتالي طرد. In addition to that they have an antioxidant and anti-inflammatory activities. The other remedies that can be used in the management of cough includes sympathomimetics such as pseudoephedrine. These agents are commonly included in cough and cold remedies for their bronchodilatory and decongestant action. زي ما قلنا قبل كده ليهم CNS stimulation effect وبالتالي مش preferable ان احنا ناخدهم before going to bed and they may be useful in the productive cough. These agents can cause elevation in the blood pressure, stimulation of the heart rate with changing in the blood glucose level. وزي ما اتفقنا oral sympathomimetics shouldn't be recommended
in patients with diabetes or heart diseases or hyperthyroidism as much as possible. مش ممنوعين خالص بس ما بنحبهمش. في عندنا كمان في other remedies دواء مشهور جدا which is the thiophanate. It's a bronchodilator agent. مترخص انه يكون over the counter وده عيب كبير لانه دواء مزعج وليه كتير side effect. لو هنيجي نطلعه over the counter all the time we need to ask the patient if they are taking any products containing thiophanate for other products عشان ما يحصلش منه overdose. This medication is recommended as over the counter for adults only not for pediatrics وبنخاف جدا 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 من الدواء دوت لما نيجي ناخده over the counter عشان ليه كتير drug interaction وهو بيتأثر بأدوية كتيرة. في عندنا drugs بتزود الليفل بتاعه such as السايميتيدين والإريثرومايسين بيقلل الميتابوليزم بتاعه وبالتالي بيزودوا الليفل بتاعه في الدم. في حين في عندنا أدوية تانية بتقلل التركيز بتاعه في الدم لأنها بتزود معدل حرقه such as الكربامازيبين والفينايتوين والريفامبيسين. كده خلصنا كلامنا على كل العائلات الدوائية المختلفة. بالنسبة للpractical points اول حاجه الدايابيتك بيشنتس وزي ما قلنا قبل كده طول الوقت بنفكر في كميه السكر اللي موجوده في البرودكتس اللي هنديها للناس عشان ما تاثرش على البلاد جلوكوز ليفل. وزي ما اتكلمنا سابقا كميه السكر مش كتيره بحيث ما بنبقاش قلقانين قوي بس قلنا it's a professional thing ان انا اعرض على الدايابيتك بيشنتس sugar free products. الdiabetic control is always upset and change during the infections and additional sugar is not the major problem. The major problem is the blood glucose monitoring وبالتالي we recommend على الناس انها to monitor the blood glucose during the infection. كمان من الحاجات اللي احنا بنركز فيها انه الحاجات اللي فيها سكر دي بالذات الاطفال الصغيرين ساعات ممكن ننصح وبنقول مش ممنوع بس بنقول بننصح ان احنا ندي شوجر فري عشان نحافظ على الدنتال هيلث بتاعه الاطفال. من اهم الخطوات العمليه اللي بنتبعها مع الناس اللي بتكح is the steam inhalation اللي اتكلمنا عليه قبل كده ان احنا نسخن ميه لغايه لما تطلع فيبر يعني بنقول درجه حراره 45-50 وبعد كده نبدا نستنشق البخار اللي طالع دوت هيساعدنا على انه يرطب منطقه الابر ريسبيراتوري تراكت ولو في فيسكس ميوكس هيبدا يعمل له ليكويفيكيشن ويبقى بالتالي سهل طرده. وزي ما قلنا من شويه بالذات مع الادمنستريشن of the expectorants drinking plenty of fluid is very important to relieve the symptoms وبننصح الناس ما تشربش اقل من 2 لتر ميه في اليوم. Moving to the third symptom بالنسبة لنا برضو related لل upper respiratory tract problems is the sore throat. Sore throat is mostly 90% من sore throat being presented to the pharmacist in the pharmacy برضو it's upper respiratory tract infection with only about 10% they are bacterial. It's almost impossible to differentiate between the viral and the bacterial بس عموما الفيرال infections is self-limiting. زي كل مرة هنبدأ نجمع معلومات وهنسأل نفسنا مجموعة أسئلة. السؤال الأولاني who is the patient وهنا برضو بنسأل على سنه وليس الجندر. Establishing who the patient is will influence the choice of the treatment and whether referral is required or not. خصوصا لما نبقى عارفين ان streptococcal bacterial infection sore throat is more likely to happen in the children at the school age. تاني سؤال هنسأله بقالنا قد ايه. Most sore throats they are self-limiting and they do improve within 7 to 10 days. If a sore throat has been presented for longer than that period, we need to refer the patient to the doctor. السؤال اللي هنسأله بعد كده ويمكن ما سألناهوش لنفسنا زمان في الحاجات التانية is the severity. ايه الفكرة ان انا بسأل على السيفيريتي ديت؟ لان انا النهاردة بتكلم على حاجة مختلفة، بتكلم على وجع pain. وبالتالي بنقول if the sore throat is being extremely painful
especially in the absence of any other symptoms العادية such as the cold, cough and so on. We need to refer the patient to the doctor, especially لو البين ده استمر أطول من 24 ل 48 ساعة. The following question هيبقى هل في other associated symptoms؟ السور ثروت زيه زي الكحة بيبقى جاي بشكل عادي أو بشكل مقبول مع حاجات زي الكولد، الكاف، الهاي تمبريتشر، الجنرالايز بادي ايك، الكتار. لكن بقلق جدا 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 لو جه مع حاجتين. لو جه مع hoarseness فترة أطول من 3 أسابيع. يعني إيه كلمة hoarseness؟ يعني بحة، يعني صوته رايح. أو لو جه مع dysphagia يعني صعوبة في البلع. دولت حاجتين لو حصلوا we need to refer the patient to the doctor. لو جينا للأولانية which is the hoarseness، إمتى الشخص يبقى صوته رايح؟ الشخص ممكن يبقى صوته رايح نتيجة laryngitis، شوية التهاب في الحلق which is normal، أو self-limiting viral infection اللي احنا في أوقات كتيرة بنتعامل معاها معاملة خاطئة وبناخد انتي بايوتيك معاها. although كل العلاج المناسب ليها إن احنا نعمل resting for the voice. او ممكن تكون حاجات بتحصل في الاطفال زي الكروب كاف اللي احنا كنا اتكلمنا عليها قبل كده نتيجه فيرال انفكشن، وبيبقى الطفل في الوضع دوت عنده difficulty in breathing with stridor. او يكون حاجه ميجور اكتر ويبقى larynx cancer، وفي الحاله دي بتبقى الهورسنس very persistent. هل هنقدر نميز اذا كان ده laryngitis او larynx cancer؟ للاسف الشديد احنا بمعلوماتنا الاساسيه we won't be able to do this. يبقى اي hoarseness فتره اطول من 3 اسابيع need to be referred to the doctor. تاني حاجه عندنا من الحاجات اللي بتقلقنا is the dysphagia، الصعوبه في البلع. امتى الناس بتواجه صعوبه في البلع؟ لما بيكون حاجه من اتنين مشهورين. يا اما عندنا abscess tonsillitis اللي احنا بنقول عندنا صديد على اللوز، يعني التهاب شديد في اللوز، ودي بتبقى محتاجه اوقات كتيره ان الشخص يدخل المستشفى علشان يشيل اللوز، ويبقى يمكن محتاج انتي بايوتيك بارنترال. في الحالتين هو محتاج دكتور يشخص الموقف ويقيم. او ان احنا يكون عندنا glandular fever. Glandular fever is a viral condition caused by a well-known virus called the Epstein-Barr virus. ساعات بيسموها the kissing disease. ليه؟ لأنها عادة بتتنقل عن طريق السلايف. عادة بتسيب الشخص المصاب بيها very weak for several months، وبتيجي عادة في السن الصغير مش البيبيز، يعني سن teenagers ما بين 14 ل 21. الأعراض بتاعتنا بتبقى في عندنا severe sore throat may follow a period of 1 or 2 weeks of general malaise. يعني الشخص بيبدأ عندنا بأعراض شبه أعراض البرد، حلقه بيوجعه، جسمه مكسر، وبعد كده يبدأ حلقه يوجعه. The throat may become very inflamed، وممكن يبقى فيها بطش بيضة كده ظاهرة في الحلق مع طبعا صعوبة في البلع. وعشان هي اسمها glandular fever فبيبقى في عندنا ارتفاع في درجة الحرارة، وبيبقى في عندنا كمان swelling في some of the lymph nodes موجودة عندنا اللي في النك وتكون موجودة في الأجزلة، بيكونوا عندنا very enlarged و tender. The diagnosis of the disease normally going to be confirmed with a blood test, although this may not become positive لغاية أسبوع أو أكتر على بال ما نكتشفه. وباي mistake some of the patients they start to think انه عندنا وجع جامد في الحلق فmaybe it's tonsillitis، فيلا ناخد penicillin containing products. وبالتالي في ناس اكتشفنا ان هم عندهم glandular fever اول ما بياخدوا ampicillin بيبدأ يطلع لهم نوع من انواع شبه الالرجي او حاجة شبه الحصبة كده، بتبقى نتيجة drug disease interaction. هنكمل تجميع المعلومات بتاعتنا and we're going to ask the patient about the previous history. في سؤالنا على ال previous history في كذا حاجة هتيجي قدامنا. الحاجة الأولانية زي ما سألنا في جميع المرات اللي قبل كده does the patient have diabetes؟ برضو هتبقى الإجابة عشان الشوجر containing products، عشان مش الإجابة يعني الموضوع بيفوكس على الشوجر containing products، والإجابة المرة دي هتكون مختلفة. او هل العيان معروف عنه ان عنده اللوز وبتجيله نوبات متكررة؟ لانه لو بتجيله نوبات متكررة بنقول ان احنا لو حصل عندنا
نوبات متكررة، الطفل دوت لازم يروح يعمل tonsillectomy. كمان من الهيستوري اللي بنسأل عليه العيانين is the smoking، لأنه التدخين will exacerbate ال sore throat and can be a good time إن احنا نحاول نقنع العيان إن يعمل smoking cessation. هنسأل كمان على الأدوية اللي بياخدها العيان. من الأدوية اللي هنسأل عليها الأدوية اللي ممكن تكون سبب في sore throat. هل في أدوية ممكن تكون بتعمل sore throat؟ يس، بشكل غير مباشر نعم. الستيرويدز، الانهيلد كورتيكوستيرويدز such as البيكلوميثازون والباديسونايت مثلا والمومنتازون، عندنا حاجات كتيرة لما بنستخدمهم as inhalers. زي ما احنا عارفين الستيرويدز بتأثر على جهاز المناعة، وبالتالي بتأثر على البكتيريا فلورا بتاعتنا. طيب لو احنا رشيناها في بقنا او في حلقنا هتأثر على البكتيريا فلورا بتاعة الحلق، وبالتالي هيبقى منطقة الحلق المناعة فيها ضعيفة، سهل يجيلها فانجل انفكشن، فبيحصل عندنا كانديديزيس وحاجة بنقول عليها اورال ثراش. بتبقى الإجابة النموذجية للحالات اللي زي ديت إن أنا يجيلي عيان عنده السور ثروت، ولما نبص على الحلق بتاعه بنلاقيه مليان بطش بيضة كده. البطش بيضة ديت اللي احنا سميناها الكانديديزيس اور ذا اورال ثراش، بتبقى متنطورة، يعني مش موجودة على الحلق بس، ممكن نلاقيها موجودة على الحلق، ممكن نلاقيها على الخدود من جوه، على اللسان، على سقف الحلق and so on. الحالة ديت الإجابة النموذجية بتاعتها إن احنا ننصح العيان إن كل مرة بيستخدم فيها البخاخة يمضمض بقه كويس، نتأكد إن هو بيستخدم البخاخة بالطريقة المظبوطة، وإنه الدواء بيدخل دايركتلي تو ذا تشست، ما بيقعش على الماوث. وفي عندنا حاجة اسمها دي سبيسر، هي حاجة بلاستيك كده بنوصلها بالبخاخة وبنستنشق منها، فبتساعدنا إن احنا نستنشق صح. طيب هل في أدوية تانية؟ في دواء such as الكاربيمازول، ده دواء بنستخدمه for thyroid abnormalities، بنستخدمه for hyperthyroidism. الدواء دوت أحد السايد إفكت بتاعته اللي مش common قوي بس مزعجة is agranulocytosis، يعني نقص في أحد أنواع كرات الدم البيضاء. دوت بيترتب عليه إن الشخص بتكون جهاز المناعة بتاعه ضعيف وبيبقى عرضة للإصابة بالإنفكشن. عشان كده دايما بننصح إن احنا لو جالنا عيان الصيدلية وعنده أعراض شبه أعراض البرد أو إنفكشن ملوش سبب واضح، وسألناه إذا بتاخد أدوية ولا لأ، وقال إن هو بياخد كاربيمازول، مش هنديله دواء، لأن إحنا لو ادينا له دواء هنعمل ماسكينج للسيمتومز، والعيان بتاعنا دوت ممكن يموت. وبالتالي هيبقى أنسب شيء إنه لازم هيروح للدكتور علشان هيعمل تحليل لصورة الدم بتاعته ويتأكد من وضع كرات الدم البيضاء بتاعته. كمان من الحاجات اللي هنسأل عليها إذا كان العيان جرب أي حاجة للسور ثروت، وإحنا قلنا سابقا إن أنا لو عندي العيان جرب حاجة أو أكتر وإحنا شايفين إنها appropriate, there is no point إن أنا أدي حاجة زيادة للعيان و I have to refer the patient to the doctor. المعلومة بعد كده اللي إحنا هنجمعها is the appearance of the throat. The presence of white spots أو exudates or pus on the tonsils ديت التريفيرال بوينتس، لانها عادة هتكون بكتيريا انفكشن. وجود بياض في الحلق على الزور عادة بقول عادة هتindicate bacterial infection, but this is not always so. Unfortunately, the appearance can be the same in both types of infection, viral and bacterial, وبتبقى نتيجة streptococcal infection. بس at least احنا هنبقى متأكدين ان وجود بياض او بطش بيضة بالتأكيد هي مش فيروس، it can be bacteria or it can be fungal infection. fungal infection اللي احنا سميناه the oral thrush او الاورال candidiasis، دي ممكن تبقى حاصلة عندنا نتيجة local effect of medication زي ما قلنا من شوية مع الانهيل كورتيكوستيرويد، لكن ممكن تكون لأسباب تانية ليها علاقة بضعف جهاز المناعة. طب هو امتى جهاز المناعة بيضعف؟ بيضعف في اوقات كتيرة، اوقات مرضية such as اللوكيميا، ال HIV والايدز، وممكن يكون نتيجة اسباب دوائية انه الشخص بيكون بياخد ادوية مناعة for example. وفي الحالة ديت الكانديديزيس مش هتكون بس موجودة في الحلق، الكانديديزيس ديت هتبقى موجودة في الجسم كله. لو الشخص اشتكى من ظهور فطريات بشكل مكرر في جسمه، في الحالة ديت we need to refer this patient to the doctor. كده خلصنا كل الأسئلة اللي احنا عايزين نسألها، عرفنا نفرق ما بين العيانين اللي محتاجين referral والعيانين اللي احنا we can respond to the symptoms, so we're going to start responding to the symptoms. If the sore throat hasn't improved within 7 days, this patient needs to be referred to the doctor.
طيب ايه هي الادويه اللي هنستخدمها؟ عايزين نفكر بمنتهى البساطه. البيشنت بيشتكي من ايه؟ البيشنت بيشتكي من وجع في الحلق. يبقى في الحاله ديت اول حاجه هنبدا نفكر فيها انالجيزيا. زمان لما كانوا بيفكروا طول الوقت في topical or local pain killers، لكن الاتجاه اتغير شويه واتقال طالما في وجع، زي ما بيبقى في صداع وفي وجع في رجلينا، ممكن يبقى في وجع في حلقنا، وفي الحاله ديت we can take oral analgesics such as paracetamol, aspirin, ibuprofen. وبنقول انه زي ما بيكون عندنا وجع في رجلينا وبناخد المسكن بشكل منتظم عشان وجع الرجلين، كمان وجع الحلق بيكون بشكل مستمر، وبالتالي بننصح العيان انه ياخده on a regular basis rather than the on and off، يعني عند اللزوم، لانه actually اللزوم بيكون مكمل. يعني وجع الحلق ما بيجيش on and off، بيبقى موجود فترة وبعدين بيروح. من الأدوية المشهورة عندنا لوجع الحلق في عندنا الفلوبايبروفين is one of the non-steroidals، موجود as a lozenges أو استحلاب، بنستخدمه للأدلتس والأطفال اللي فوق 12 سنة. It contains 8.75 ملغ الفلوبايبروفين، والمفروض إن احنا ما نستخدمش أكتر من 3 أيام، والماكسيمم is 5 lozenges per day. طيب اللي مش عايز ياخد حاجة سيستمك we have the topical preparation. والtopical preparation عندنا ليها أشكال كتيرة، في عندنا اللوزنجز والباستيلز اللي هي حاجات الاستحلاب، أو الماوث ووشز والسبرايز. الماوث ووشز والسبرايز عادة بيكون فيها يا إما أنتي سبتك such as الكلورهكسيدين، الهكسيديكين، البوفيدون ايودين، السيتايل بايريدينيوم كلورايد، أي نوع من أنواع المطهرات. لو فكرنا ورجعنا لمعلوماتنا القديمة هنلاقي إنه عادة المطهرات ديت أنتي بكتيريال، وإحنا قلنا إن 90% من السورس روت is due to virus. يبقى الجزء دوت مش هيشتغل غير على 10% بتاعة البكتيريال انفكشن، تأثيرهم هيكون ضعيف على الفيروس. كمان ممكن نستخدم في الماوث ووشز والسبرايز انتي انفلاماتوري such as البنزايدامين which is a non-steroidal. It can be absorbed through the skin and the mucous membrane وتعمل عندنا reduction للبين. عنده side effects مش common قوي، ممكن تكون في عندنا numbness of the mouth و stinging أو حرقان of the mouth with rot. بنزايدامين can be used for children أكتر من 6 سنين. ده السبراي. وفي عندنا ماوث ووش او المضمضه، هنفضل ان الطفل يكون سنه اكبر شويه، وبالتالي بنقول فوق ال 12 سنه عشان ما يضطرش الطفل انه يبلع. كمان من الحاجات اللي ممكن نستخدمها في الماوث ووشز والسبرايز اللوكال انستاتكس. اللوكال انستاتكس من الحاجات اللي هتعمل نمنس للبين، تاثيرها مش طويل، ممكن استخدمها مرات متكرره. في عندنا حاجات such as البنزوكين موجود عندنا. زمان كانوا بيستخدموا الفينول but there is no point now. عايزة أأكد على حاجة، إنه لو إحنا استخدمنا local anesthetics sometimes في ناس بيجيلها some sort of sensitization، نوع من أنواع الحساسية. لو عندنا حد استخدم البنزوكين وجاله نوع من أنواع الحساسية، مفيش ما يمنع إن إحنا نستخدم شكل تاني من اللوكال anesthetics، لأن هما البنزوكين والليدوكين الاتنين مش نفس الشبه كمولكيولز، هما مش قرايب، هما بس متشابهين في الاسم، لكن هما مختلفين عن بعض في الستراكشر، وبالتالي لو حصلت عندنا مشكلة من واحد مفيش ما يمنع ان احنا نجرب التاني. ديت المستحضرات اللي هي الماوث ووشز والسبرايز. عندنا غير الماوث ووشز والسبرايز في عندنا اللوزنجز اند باستيلز. في جواهم حاجات شبه اللي موجودة في الماوث ووش، فممكن نلاقي فيهم برضو لوكال انستاتكس ونفس الحاجات منطبقة عندنا. نخلي بالنا بس اي لوكال انستاتكس هيبقى فيه اي شكل من اشكال الايودين need to be، سواء كان local anesthetics او antiseptic، need to be totally and completely avoided in pregnancies، لان احنا بنخاف اي حاجة جواها ايودين تأثر على الثيرويد glands of the fetus. كمان عندنا lozenges جواها anti fungal such as الديكولينيوم، وزي ما اتفقنا احنا اغلبيه السورس روت هي سببها فيرال انفكشن، يبقى الانتي فانجل ده هيلعب في منطقه صغيره، المنطقه اللي شاكين ان فيها اورال فراش.
كده غطينا تقريبا المعلومات الأساسية اللي عايزين نغطيها في السور ثروت. يتبقى عندنا بس البراكتيكال بوينتس. أول حاجة قلنا هنسأل على الدايابيتس. هنا الوضع هيبقى بالنسبة لنا مهم جدا، لأن الشخص بتاعنا هيستخدم استحلاب ملبس. الاستحلاب دوت عبارة عن بونبون، عبارة عن ملبس، عبارة عن مية بسكر. وبنوصل في حاجة زي الستريبسلز مثلا إن احنا بنستخدم أو بنستحلب أو بنمص واحدة كل 3 ساعات. يعني ممكن أستخدم في اليوم up to 8. كل واحدة فيهم عبارة عن شوية مية بسكر، وبالتالي they can affect the blood glucose level. عشان كده دلوقتي بالذات diabetic patient should، قبل كده كان preferable، should be using sugar free products. الماوث ووشز والجارجلز لازم نبقى نأكد على أي حد إن الماوث ووشز والجارجلز they are not to be drunk. دولت أنا بتمضمض بيهم، لأنه الناس لو ما قلتلهمش كده محدش قال إن هم عارفين، هيبقوا شايفين حاجة طعمها نعناع، طعمها فراولة، لونها حلو، فممكن يشربوا. يبقى أول معلومة هأكد على الناس عليها إن هم for external use and they shouldn't be swallowed. وعلى الرغم من كده لو غلطنا وبلعنا بق ولا حاجة هنقول الناس not to get panic. They are not toxic with this small amount being administered systemically. نخلي بالنا انه حبة انواع من الماوث ووشز need to be diluted before use، فلازم نعلم الكاستمر بتاعنا كده. الايودين containing mouthwashes وجارجل such as البيتادين ممنوعين في الست الحامل، علشان بنخاف ان جسمها يمتص اي كمية ايودين. And by this way we covered all the necessary symptoms بتاعة upper respiratory tract. هتبدأوا في مرحلة من المراحل تاخدوا حاجة اسمها allergic rhinitis or hay fever. دي هتاخدوها في معامل الكال لاب أو computer assisted learning labs where you're going to study the topic by yourself. هيبقى موجود عندكم على الكمبيوترز، وفي مجموعة معلومات هتاخدك لمجموعة أسئلة and so on. Thank you very much.